السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. بما انكم تحبوا هذا النوع من الفيديوهات جيتكم بفيديو للمفارش التركية بشكل مختلف. إذا كنتم لأول مرة تشاهدوا قناتي فأنا إيمان من قناة كوني مبدعة مع إيمان، نقدم فيها كل ما يتعلق بالحرف والأشغال اليدوية، فنتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات باش يوصلكم كل جديد أضعه على القناة. ويلا بينا على بركة الله نبداو الفيديو نتاعنا. اول شيء راح نجيبوا الرشمه تاعنا كما تعودنا، نحطوها في جهاز الكمبيوتر عبر برنامج الصور. راح نكبروا الرشمه نتاعنا من خلال علامه الزائد الموجوده فوق. بهذه الكيفية راح نكبروها بالحجم المناسب اللي حبيناه. هنا كبرتها حوالي 25 سنتيم. ملاحظة فقط، الصورة كل ما كانت الدقة نتاعها عالية كل ما تقدر الصورة تاعكم او تقدروا تكبروها بالحجم اللي حبيتوه. يعني اذا كان الدقة تاعها ما كانتش مليحة ما راحش تكبر لكم بالحجم اللي حبيتوه. هنا جبت الفيزلين اللي يكون متوسط، يعني نرسمه في الجهة اللي ما تكونش يعني ما تكونش فيها هذوك الحبيبات البراقة. نثبتوا هذاك الفيزلين تاعنا فوق شاشة الكمبيوتر بهذه الكيفية ونبداو نرسمه ونعاودوا فوق الرشمة تاعنا بواسطة قلم. طبعا الرشمة كما عودتكم راح تلقاو الرابط نتاعها بدقة عالية في صندوق الوصف. وما تنسوش دائما انكم تزوروا صندوق الوصف. صندوق الوصف بالنسبة للناس اللي ما تعرفش وشني هو صندوق الوصف، هو كتابة موجودة تحت الفيديو. كيفاش تتواصلوا بهذيك الكتابة؟ انكم تضغطوا على العنوان او على السهم اللي يكون مقلوب او المثلث اللي يكون مقلوب بجانب العنوان. اذا كنتم تستعملوا الكمبيوتر راح تلقاو مثلث مقلوب، تضغطوا عليه راح يظهر لكم صندوق الوصف. واذا كنتم تستعملوا الهاتف راح فقط تحتاجوا انكم تضغطوا على العنوان وراح يظهر لكم صندوق الوصف. ما بين لي كملت الخدمة نتاعي راح نعرض عليكم بعض من تعليقاتكم على الفيديو السابق اللي نشكركم عليها بزاف. شكرا جزيلا ودمتم أوفياء للقناة. بعد ما نكملوا هذا الجزء راح نخلو هذاك الأشرطة اللاصقة قيمة في مكانها، ونعاود نطلع الرشمة نتاعي بهذه الكيفية بواسطة هذاك السهم، ونعاود نثبت الرشمة نتاعي في المكان اللي توقفت فيه. إذا كان عجبكم الفيديو قبل ما تنساو اضغطوا على زر الاعجاب، مراكم خاسرين والو. زر الاعجاب راح يعاونني باش اني نستمر في تقديم المزيد، وراح يخلي الفيديو انه يطلع ويشوفوا اكبر عدد من الناس. وهذا بهذه الكيفيه راح تكونوا قدمتم لي خدمه كبيره. كما انا راني نعلمكم بكل حب وبكل امانه وما نبخل عليكم باي نصائح وباي معلومات. نتمنى ان انتم تدعموني بالضغط على زر الاعجاب، تحطوا لي تعليق جميل كيفكم. هنا بعد ما كملنا الرشمه نتاعنا راح نحل الفيزلين نتاعنا بهذه الكيفيه، ونجيب قماش الساتان اللي يكون في اللون الذهبي. الساتان هذا نوع الساتان هذا هو لازير، يتباع بحوالي 240 دينار جزائري للمتر. بعد نجيب هنايا سجاده او اي شيء اللي تحطوه تحت القماش باش تستعملوا المكواة. راح نقلب قماش الساتان على وجهه، وراح نجيب الفيزلين ونحطه بهذه الكيفية، يعني نحط الجهة البراقة فوق ظهر القماش. بعد نجيب هنا المكواة تكون في الأول بحرارة متوسطة، نحاول أني نثبت القماش نتاعي ونفرده بهذه الكيفية. وبعد ما إذا كان يعني الورق لصق في القماش اللهم بارك، إلى ما لصقش نحاولوا انه نعلوا الحراره تاع المكواة ونلصقوه كما راكم تشوفوا هنايا. ها هو لصق الورق في القماش نتاعي. بعد نجيب البلاطه اللي تعودت عليها دائما. شرط انه البلاطه تكون ملسه باش تساعدكم في الخدمه وما تفسد لكمش الرشمه.
خاصة كي تكون رشمة معقدة كيما اللي اخترتها اليوم وتكون فيها الحروف نتاعها او الحواف نتاعها رقيقة. راح نجيب أداة التلحيم ونمسكها بهذه الكيفية بطريقة عمودية كما سبق وقلت لكم. لازم تشدوها بطريقة عمودية وتاخدوا كامل وقتكم في القص، يعني لازم تحاولوا انكم ما تتوتروش وما تجروش في القص، لانه قادر أداة التلحيم تهرب عليكم وتفسد لكم الرشمة نتاعكم. وسبق اني قلت لكم لازم لكم هاد المفارش التركية لازم لهم التعود ولازم لهم الصبر، خاطر بزاف اخوات بعثوا لي عبر الانستغرام. بالمناسبة اللي ما يعرفش الانستغرام تاعي هو ايمان مطة 14، راح تلقاو طبعا الروابط تاع مواقع التواصل الاجتماعي في صندوق الوصف. ابعثوا لي تما وتابعوني اي استفسار. كما قلت لكم بزاف اخوات بعثوا لي وقالوا لي باللي عند القص ما يكونش يعني ما يكونش بطريقة مليحة، يعني يكون فيه تعرجات، الورق نتاعهم يخرج أثناء القص. الورق كما قلت لكم لازم تحدوه مليح بواسطة المكواة. أما التعرجات هذيك تكون بسبب أنك إيدك ترعش لما تخدمي بالأداة التلحيم، هذه لازم لها تعود فقط، أو أنك تسرعي في عملية القص. لازم تكون عملية القص بتأني شديد. ولما تقصوا لازم أنكم تقصوا جزء بجزء، يعني لما توصلوا للحافة تاع أي شكل حبسوا وعاود كملوا. أولا هكا ما تتعبش اليد نتاعكم وما تفسد لكمش الرشمة. وكذلك أنه مدام أداة التلحيم يعني ساخنة أكيد راح تطلع هذاك البخار قليلا وراح يحرق لكم اليد نتاعكم، وبالتالي ما تقدروش تخدموا بكل أريحية. لما شافش فيديو السابق كان كذلك حول المفارش التركية، بصح استعملنا فيه فقط الفودة اللي يتباع بحوالي 26 متر. كان يعني فيديو سهل وبسيط للناس اللي حابة تبدأ المشروع تاع المفارش التركية. ننصحكم انكم تبدأوا بهذا النوع من المفارش اللي يكون سهل وبسيط وراح تتعلموا فيه، ومن بعد انتقلوا المفارش اللي يكون فيها الساتان او سكاي، لانه القص نتاعهم يكون متعب اكثر من الفوده. راح تلقاو طبعا رابط هذا الفيديو اللي راح يظهر لكم في الشاشه في صندوق الوصف كذلك، او تلقوه في علامه التعجب اللي راهي ظاهره قدامكم الفوق. بعد ما نكملوا عملية الحرق راح نحاولوا انه نرفدوا هذاك القماش نتاعنا بحذر، لانه كيما قلت لكم من قبل انه قماش الساتان فيه هذوك الخيوط اللي قادرين يعني اذا كان جبدناهم بقوة راح يفسد لنا شكل القماش، وبالتالي لازمنا نرفدوهم بحذر. كيما راكم تشوفوا هنايا نستعملوا مقص صغير ونحاولوا انه نقصوا هذوك الخيوط بحذر بهذه الكيفية. بعد كذلك نحاولوا انه يعني ما نجبدوش الرشمه نتاعنا كامل حتى نفرغوها، لانه حتى نفرغوها وهي موجوده على البلاط، لانه هاد الطريقه راح تسهل عليكم بزاف وراح ما تخلي لكمش الرشمه نتاعكم تفسد. كيما راكم تشوفوا انه الرشمه حروف نتاعها رقاق بزاف، وبالتالي اذا كان جبدتوها راح ممكن يعني تكون صعب انكم تفرغوا الرشمه نتاعكم. خلوها فوق البلاطه وفرغوا الرشمه نتاعكم بكل بساطه. بعد كي تكملوا راح تحاولوا انكم تخرجوا هذيك الرشمه بحذر. وهذا هو الشكل اللي تحصلنا عليه. بعد نجيب هنايا قماش قطيفه، هنا عندي هذا القماش القطيفه باللون الاحمر البراق، جبت يعني طرف صغير برك تحتاجوه ما تحتاجوش بزاف. راح نحدد هذيك الدائره اللي عندنا في وسط الرشمه وراح نقصها ونلصقها بواسطه غراء الخاص بالقماش. وجبت كذلك شبيكة في اللون الذهبي اللي استعملتها سابقا معكم في مفارش السوتاج، وراح كذلك نغلف بها المفرش نتاعي. استعملت هذا الغراء الخاص بالقماش ب7000 اللي هو فعال في انه يلصق القماش جيدا. راح ندير يعني
كمية قليلة فوق القماش، لأنه إذا كان كثرتوا الغراء راح يكون ينفذ من خلال القماش وراح يفسد لكم منظر تاع القماش الساتان. وعلى واش استعملت الشبيكه؟ لانه كيما شفتوا الحروف نتاع الرشمه نتاعي رقيقه بزاف، يعني اذا كان حطيتوها كيما هكاك راح ما تشدش الشكل نتاعها، راح تبقى ديما طالعه وما تبقاش يعني مستويه، وبالتالي الشبيكه راح تخليها متماسكه ككل، وكذلك تعطي يعني منظر جميل كيما راكم تشوفوا هنايا. استعملت هنا منديل ورقي باش نزيد نثبت القماش نتاعي. بعد هنايا نحي الزوائد من الشبيكة بواسطة مقص بهذا الشكل. تقدروا هذا المفرش تزينوه بواسطة الاستراس أو أي خرز عندكم، لكن أنا اكتفيت بهذا الشكل. درت له فقط نواشة شهيرة اللي ديما نخدمها معاكم في فيديوهاتي. اللي ما شافش الفيديو يلقاه في القناة، طريقة صنع نواشة في البيت. وهذه هي النتيجة، مفرش راقي وجميل اللي ديما راكم تشوفوه في مواقع التواصل الاجتماعي وما تعرفوش كيفية صنعه. اليوم علمتكم كيفاش ديروه، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو وعجبكم المفرش، وإلى اللقاء في الفيديو القادم إن شاء الله.